السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو الثاني ديالي وبغيت نناقش معكم روبورتاج درتو من دي ان تي في، واللي كان عنوان الحلقة هو دور الكلاب في مواجهة الأخطار الأمنية. هذا كعنوان ثار الانتباه ديالي وخلاني نتابع الروبورتاج. ملي تابعت الروبورتاج لقيت بزاف ديال الأخطاء الفادحة. ندير لكم بالمشهد الأول. عندنا رجل حراسة لابس مزيان نضيضرات واثق من نفسه. الكلب اللي هو كلب حراسة غير صالح للحراسة. اولا كلب العمر ديالو غادي تكون القليله عنده واحد 9 سنين ولا 10 سنين، ما قادرش يزيد. هذاك الكلب مسكين خصو يرتاح. ثانيا الحاله الصحيه ديال الكلب، كنشوفوا لو بوال مخبل، ما مبروسينش الكلب. الحاله الصحيه ديالو مسكين مع كبير ما قادرش يزيد. هنا غنطرحوا بزاف ديال التساؤلات على ملي كنشوفوا هذاك لو بوال اللي مخبل ما مبروسينش الكلب. غنطرحوا تساؤلات على لاليمونطاسيون ديال الكلب، فين عايش هذا الكلب وكيفاش كيتعامل معاه رجل الحراسه. المشهد الثاني عندنا غادي نسميه ميسيون امبوسيبل، اللي كيبينوا لنا واحد الشخص سوا ديزون وقفوا الكلب المدرب اللي ما وراوناش كيفاش وقفوا الكلب. خاصهم يوريونا لا ديمونستراسيون كيفاش وقفوا الكلب، كيفاش خدم معاه. اللي وراونا هو واحد الشخص شادو كيجبد من جيوبو المقارج، المطارق، المناشر، الفراده، المسامر، المهم اللي بغيتيها كاينه. عندنا المشهد الثالث كاين فيه لوم داتاك، كلب بيرجي بلج ولا مالينوا، وكاين لو دريسور حتى هو. هنايا عندنا اخطاء ارتكبها لوم داتاك، ما عرفش يلبس المونشيط، ما عرفش كيفاش يتعامل. عندنا الكلب اللي عنده ان ديفو في لو كومبورتمون ديالو، سكو كيخاف. الكلب كيخاف، خصنا نعالجوا هذا المشكل هذا ديال الخوف من عند الكلب، نخليو الكلب يتيق في راسو على باش نخدموا معاه في لو دريساج. وعندنا لو دريسور اللي قابط الكلب بليترونغلور، قاجو مزيان وخدام معاه. هادشي ما خصوش يكون. في المشهد الرابع عندنا نفس المدرب اللي كنهضر عليه، وبدا كيهضر على بعض الشركات او بعض الحراس اللي كيزاولوا مهنه الحراسه مستعنين بالكلاب وما عندهمش المؤهلات ويتطفلون على مهنه الحراسه بالكلاب. اسيدي غادي نقول لك انت كمدرب طفلتي على هاد المهنه اللي كتزاولها انت دابا. انت كمدرب مازال خاصك تمشي تكون تقرا، تعلم كيفاش تتعامل مع الكلاب قبل ما تبان في التلفازه وقبل ما تزاول هاد المهنه هادي، لانك انت ناقص بزاف. في المشهد الخامس عندنا المدرب الثاني اللي غادي نسميه ليكسبيريونس، واللي هضر جبد هاد ليكسبيريونس قالها شي 7 المرات ولا ما عرفت 10، دخلها بجمل اللي لا محل لها من الاعراب، ما عطاناش جمله مفيده. ثانيا دخل لنا لو دريساج مع الفاكسان، مع لو كارني دو فاكسان، واحد خيلوطه كاينه. رابعا غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون اللي بغا يديرها لنا بهذاك لو بيرجي المون الكبير، سوا ديزون ان بيرجي المون، المهم بيرجي المون شارف غادي معاه او بيي ما تقنهاش مزيان. ثانيا قال ليه اسي، ملي برك الكلب هو ما كملش الخطوه الثالثه، لقى الكلب حداه برد على راسو بلي كاغيس. هنا كيبين لينا الرداءه في الدريساج، لو نيفو والمستوى ديالهم في الدريساج ناقص بزاف. ثانيا كنشوفوا الكلاب اللي عندهم في هذاك لو سونتر دو دريساج اللي ما كاينش شي كلب تما السلاله ديالو نقيه. ملي كنتكلم على السلاله النقيه كنهضر على غاس بور، وملي كنهضر على غاس بور كنهضر على لو كاركتير ديال لا غاس. لانني ملي كنبغي قبل ما نبغي نمشي نشري الكلب، وهذه غتبقى كثقافه عامه، قبل ما نبغي نمشي نشري الكلب خصني نقرا عليه، نعرف هذاك الكلب شنو هما الطباع ديالو، نعرف لو كاركتير ديالو. الا عجبك لو كاركتير ديالو وكنتي عندك المؤهلات اللي غادي تربي هذاك الكلب، ديك الساعه تقدر تربيه. نرجع لو سونتر دو دريساج، عندهم واحد لو بانو دايرين لادريس ديال سميت لو سونتر، لادريس ديالو كاين في اوريكا، دايرين دريساج، غارديناج اي تواليتاج. رجع للطواليت دريساج هضرت عليه ناقص عندهم، لو نيفو ما كاينش. تواليتاج ملي نتوما كديروا الطواليتاج هلاو نير في كلابكم اللي مبينين لنا ممسخين، غير بروسيوهم على الاقل قبل ما ديروا لو ريبورتاج، قبل ما يصوروا معكم الناس. ولكن ما غاديش نلوموكم، غادي نلومو ميدي ان تي في، وغادي نلوم الناس القائمين على هذا الريبورتاج اللي ما مشوش عند اهل الاختصاص. لانني ملي غادي نبغي ندير برنامج يتعلق بالكلاب، سواء غادي نمشي عند المصالح البيطريه، سواء غادي نمشي للجمعيه الجمعيه المركزيه المغربيه لتربيه الكلاب بالمغرب، واللي
تابعه لوزاره الفلاحه واللي كتزاول المهام ديالها مده 30 سنه واللي عندها دور تنظيمي. غادي نمشي لي كلوب دو ترافاي، غادي نشوف لي دريسور، غادي نشوف المستوى العالي اللي عند لي دريسور في المغرب واللي تكونوا على يد خبراء عالميين. قبل ما ندير هاد لو ريبورتاج ولا اضعف الايمان غادي نمشي غير عند لي كلوب دو غاس وغادي نتشاور معاهم وغادي يوريوني وغادي يفهموني بزاف ديال الحوايج. ما يمكنش ملي ديروا ريبورتاج بحال هكا خاصكم تشاوروا، خاصكم تسولوا، خاصكم تعرفوا مع ما غادي ديروا الريبورتاج. ما تجوش وديروه لينا مع اي حاجه. راه هذاك لو سونتر دو دريساج، هذاك لو سونتر راه غير مؤهل تماما. يعني الناس اللي كيخدموا في هذاك لو سونتر خاصهم هما يتعلموا، مازال يزيدوا، باقي ما مكونينش مساكن مزيان. هادشي ماشي كنحتقرهم، ولكن كغوبورتاج اللي غادي يشاهدوا الراي العام واللي وانتم كاذاعه اللي كيشاهدكم المغرب العربي، فحرام ديروا لينا ريبورتاج بهذيك الرداءه. وكنتمنى ان شاء الله شي اذاعه ولا شي قناه مغربيه دير واحد الالتفاته تهضر اللي تعرف بينا حنا لي باسيوني، تعرف بلي دريسور، تعرف بلا سونترال كانين، تعرف بلي كلوب دو ترافاي اللي كاينين في المغرب، تعرف بلي كلوب دو غاس، تعرف بلي زيكسبوزيسيون، تعرف بلي كونكور اللي كيكونوا في المغرب، تعرف بلي دو غاس اللي عندنا في المغرب اللي هما السلوغي ولو شيان داطلاس اللي مهمولين منسيين. دونك كاين بزاف ما يتقال وبزاف ما يدار ان شاء الله. دونك كنتمنى صراحه ان تجي شي اذاعه وتلتفت دير شي التفاته في حقنا. وان شاء الله لا فيديو الثالثه ديالي غادي نناقش معاكم وترقبوها ان شاء الله. غادي نناقش معاكم القانون 56/12 اللي صدقت عليه الحكومه، هو قانون كيتعلق بالكلاب. شكرا على المتابعه ديالكم.